للمرة الثانية على التوالي مؤسسة فينيكسيا مكتب بشار ينظم دورات تكوينية لفائدة الطلائين، وهذا من أجل تلقينهم أحدث التقنيات والمنتوجات الجديدة في هذا المجال الذي يعرف تطورا كبيرا. جينا اليوم لولاية بشار هنا باش نفورميو les jeunes avec de nouvelles acquisitions, de nouvelles applications في ال produits décoratifs italiens. هنا جينا parce que beaucoup plus عندنا représentant في هاد la ولايه، suite à sa demande, après la demande تاعو جينا نفورميو الشباب هذا باش يقدر يتعلم يخدم بال produit تاعنا. حنا on suit les cours تاع le marché algérien و le marché européen beaucoup plus, selon واش كاين جديد. Chaque fois كاين des nouvelles acquisitions لازم نعلموهم للناس، كاين de nouveaux produits. كل خطره رانا نجيبو un truc nouveau, en même temps رانا نفورميو d'autres personnes. Les formations هذه مجانيه لكاع les peintres، ودرنا déjà قبل annonce، كاع اللي بغى يتعلم ولا كاع اللي بغى يجي يشوف بغى. حنا نديرو هاد les formations باش نفورميو les peintres تاوعنا. À chaque fois يكون جديد، تكون عفسه كيما هكا جديده في la peinture في هاد ال domaine هذا. راك تعرف حنا دائما نكونوا تما سباقين في الامور هذه. كما يكون جديد ولا نجيبوه هنا الناس تعلم، نديرو les formations باش يكونوا des peintres professionnels. فينيكسيا toujours مع جديد، toujours هي من قلت تقريبا هي من الاوائل. وحنا هنا حنا بريزونطو فينيسيا toujours، كل ما يكون جديد حنا نكونوا سباقين ان شاء الله ونجيبوا له جديد هنايا ويتعلموا bien ان شاء الله. الشباب الحضور ثمنوا هذه المبادرة التي تساهم في تطوير مهاراتهم بأعمال تطبيقية مباشرة. يعطيك بساطة باش تخدم وتزيد دير نتيجة مليحة. لا، هي تطبيقي احسن من يكون كتابي ولا نظري ولا حاجه. التطبيق هو تقريبا 70% حتى 80% يقدر يفهم الانسان ويستوعب واش كاين في التطبيقات هذه تاع المنتوج تاع كادي دقيش، applicateur formateur، شركه بيغما فينيسيا لوجيا. ال formation هذه جات spéciale باش البنتورات الجدد هادو اللي راهو خارجين باش يواكبوا اصلا العصر. انا كاع تقريبا كاع الولايات البنتوره راه في تطور. حنا اليوم ان شاء الله جينا نديروا هذه ال formation باش ثاني حنا في بشار نديروا واحد اللمسه ولا واحد التطور، واحد القفزه نوعيه للبنتوره الجديده هذه، ومع الجماعه هادو ان شاء الله يعلمونا واحد les informations في هذه الدوره هذه، ان شاء الله نقدروا نديروا بها حاجه جديده للولايه ان شاء الله. هذه فرصه للناس زعما اللي ما يعرفوش l'application تاع البنتوره يجوا يقراو معانا، ونشكروا الشركه تاع الصباغه، تجينا كل عام، تجينا تعطينا كيما هكا des études ونفهموا، واللي ما عندهاش ال courage يتعلم يخدم. رحنا مع الشركه تاع فينيسيا، déjà درنا معاهم formation من العام اللي فات، وما شاء الله ورونا des produits جداد des qualités تاع بنتوره. رحنا نخدموا معاهم، وهذا العام ثاني ان شاء الله رحنا معاهم، وان شاء الله نستفادوا كاملين ان شاء الله. كاع الحرفيين يستافدوا. دركا البنتوره ولات عالم، عالم واحد اخر، وولات دراسه، ماشي غير زعما ماشي اي واحد ينجم، خاصك تقرا وخاصك تفهم، خاصك باش تابليكي مليح. شركة فينيكسيا الرائدة في مجال الطلاء بالجزائر دائما سباقة في هكذا مبادرات، وهذا دليل على مدى اهتمامها بزبائنها.